بسم الله. هذا الشيخ عبد العزيز. تلفزيون ما جاء بالضبط صح؟ تلفزيون؟ ما جاء بالضبط والله زي ما ذكرت. هو غيرته هو ولا نفسه؟ كل المقاسات 100% ما هذا ما ضبط. بس هذا مو نفسه؟ طيب انت ممكن تسوي بحث عن بعض. لا هذا قاعدة وهذا ممكن هذا في صورة.